راه ملي كيكون ال gabarit تيس والمحرك ديال فلوس لا يلتقيان اصاحبي. ترى ما بلانش اصاحبي، والله ما plan بالله. ترى اللي تيعجبني في المغاربة وصل واحد الدرجة ديال الوعي زوينه، ولاو فاهمين ال domaine، وهذا الشيء من بعد الفضل ديال الله عز وجل، الفضل ديال دوك الفيديوهات اللي تيديروا الدراري نقيين في السوشيال ميديا وتيلوحوا التوعويه، لا من ناحية la mécanique، لا من ناحية اخر الصيحات والاصدارات في عالم الدراجات الناريه. ترى المعيشة رخيصة صاحبي، راه الذوق اللي غالي. راه ملي كيكون ال gabarit تيس والمحرك ديال فلوس لا يلتقيان اصاحبي. ترى ما بلانش اصاحبي، والله ما plan بالله. ترى تنزيدو لقدام اصاحبي، حتى المغرب غادي كيتقدم اصاحبي، البنية التحتية وبزاف ديال الحوايج. انت علاش ما كنتقدموش في المجالات الاخرين اصاحبي؟ ترى هاد ال message هذا راه قليل اللي غادي يفهمو، ولكن ماشي ما كاينش اللي ما يفهموش، راه غتفهموا واحد العدد كبير د الناس، ولكن قليل اللي غادي يفهموا ويعرف علاش كنتكلم. لان ال plan الخوت راه شحال من واحد تيكون في القمه وتيبغي يطيح راسو اصاحبي، ما تيقدش على العلو اصاحبي. والله تحية للناس اللي كتشتغل في صمت، dédicace للجميع.